خوتي، سمعت بواحد مدينة الالعاب قديمة في الصحراء المغربيه. شكون مستعد يشوفها معانا؟ غنمشيو حتى لتماك. هاد الرحلة غتكون واعره. يلا تشوفوا معايا شنو مخبي. خوت ناشطين، راه الصحراء ديالنا، خاص نعرفوا شنو مخبيه لينا. يلا نوضوها. ما كاين غير زير السمطه. واو، الصحراء هذه هي المتعه، كتمشي وكتشوف غير تيساع. قربنا نوصلوا لمدينة الالعاب. والخوت شوفوا هاد الرمله، قالوا المدينة مخبيه هنا وسطها. يلا نمشيو نقلبوا عليها، المغامرة يلا بدات. والخوت هاد الرملة كتعيي اكثر من طلعه ديال الجبل، رجلي غرقوا، ولكن خاص نكمل نقلب. كنظن غتكون في هاد الاتجاه، انا متاكد غتكون غير هنا. بعدت على الطوموبيل شوية، كنتمنى نلقاها قريبه. والخوت شوفوا، وقيله هي هذيك كتبان تماك، كنتمنى تكون هي. ضروري خاصني نمشي، الصبر وصافي. والخوت عييت بزاف، ولكن كنظن ديك المدينة قريبه، خاصني غير نوصل ليها نرتاح. تبعت داك السراب ساعة، طلع جبل ماشي مدينة. عييت وعطشت بزاف، بعدت على الطوموبيل يمكن شي 15 كيلومتر. مشى النهار، خاصني نرجع دغيا ولا غادي يشدني الليل هنا. يا ربي السلامة وصافي. والخوت واخا عيان خاصني نوض نرجع للطوموبيل، تما كاين الماء والماكله، نوصل ليها ونبات فيها حتى الصباح عاد نشوفو. خوتي تقلبت الدنيا، ما بقيت عارف راسي فين انا. يا ربي تسمح لي غير هاد النهار، رملة وصلت حتى للمصارن. اش داني نقلب على هاد الويل، وقيلا غنموت هنا. يا ربي تحفظ. عييت نقلب على حل، الحل الوحيد اللي كاين هو نتكمد في بلاصتي حتى الصباح. عندك عيطلع الصباح ونلقى فوقي شي جبل ديال الرملة. يا ربي تسمح لي ما نموتش اليوم. ماشي دابا، كيكو ما عمرو يستسلم، خاصني نصبر. سمعتيني يا العاصفة، كيكو مازال حي وما غاديش نموت هنا، خاصني نرجع لداري. خوتي الا وصلتوا لهنا عاونوني، ديروا لايك واشتراك، الله يرحم لكم الوالدين. والخوت خوتي ما بقيتش عارف فين نمشي، خاصني نركز مزيان باش نعرف فين جات الطوموبيل، راه العطاش قتلني. يا ربي غير ما يكونش ركب عليها شي جبل ديال الرملة، غتكون هذه هي المصيبة الكحله. صافي ما بقيت قادر نزيد، تخربقت بالصح. الحمد لله، كنت كنحساب صافي مشيت فيها. شكون عتقني؟ شكرا ليه بزاف. باين فيه راجل مزيان وطيب. الماء. الله يكتر خيرك. خوت، ارتاحيت شوية الحمد لله، ولكن المغامرة مازال كتسنى. خاصني نكمل الطريق ديالي. السيد الله يعمرها دار، تهلا فيا بصح، ولكن دابا خاصني نزيد في الطريق ديالي. ديك المدينة المهجورة كتسنى. والخوت، نسيت نقول لكم، مدينة الالعاب المهجوره، يا سلام، غادي تكون مغامرة ناضيه. يلا ما بقاش الوقت، خاصني نزرب نوصل ليها قبل ما يطيح الظلام عاوتاني. تخيل راسي دابا كنطير في شي لعبه ولا كندور في داك الدولاب الكبير، غادي تكون الروينه ديال بصح. واو الخوت، شوفوا كي ولات كلشي مكسر، ولكن داك الدولاب باقي واقف. هذه مغامرة العمر. ياكم الخوت يغركم الشيطان وديروا بحالي، راه الصحراء صعيبة ماشي بحال الغابة. يلا دابا نمشيو نشوفوها. والخوت شوفوا هادشي كلشي طايح بحال شي زلزال ضرب هنا، ولكن هادشي هو اللي كيعجبني، كثرة المغامرة. شوفوا الطوموبيلات كيف ولاو، كون كانت خدامه كون درت بها شي دوره. دابا شوفوا هاد الدولاب شحال كبير، واش بصح الناس كانوا كيركبوا فيه؟ كنحس بالخوف دابا، بصح الدولاب مخيف. ولكن شنو بان لكم، واش نطلعوا نشوفوا الدنيا من الفوق؟ يلا نجربوا، شكون معايا؟ والخوت الحمد لله بانت لي الطريق منين نرجع للطوموبيل. قلبي كان غادي يوقف بالخلعه. شكون فيكم حبس النفس فاش كنت طالع؟ انا براسي كنقول كيفاش درتها. القروده ديما سبوعه. والخوت كانت مغامرة ناضيه. الا عجبكم هذا الشيء وبغيتوا تشوفوا الجديد ما تنساوش تشاركوا في القناة، دعموني باش نكمل. تهلا.